لكن في العهد الجديد لما جه السيد المسيح اللي هو عهد النعمة وعهد الرحمة وعهد الخلاص، ما أمرش السيد المسيح بغزو بلاد أو قتل الآخرين، بالعكس بل ده أمرنا إن إحنا نصلي من أجل أعدائنا ونباركهم وما نلعنهمش. يعني أمرنا بالمحبة، محبة الآخرين والرحمة. فاختلف السيد المسيح، ما نقضش العهد القديم إنما كمل عليه. ما أمرناش بالقتال وهو ما كونش جيش ولا طلع غزا بلاد ولا أمر بقتل حد. هي المسيحية انتشرت بالدعوة، إنه أمر التلاميذ يروحوا يذهبوا للبلاد العالم وقتها ويبشروا بالإنجيل فيها. خلصت مداخلتك؟ أيوة يا أستاذ. مشكور يا أستاذ البير، أتمنى أن الصوت كان واضح للإخوة. طيب، واحدة واحدة نأخذها. هي الأستاذ البير قال إن المسيح لم يغزو أي بلاد ولم يحارب. أولا حضرتك أنت تؤمن إن المسيح هو إله العهد القديم وإله العهد الجديد، صح؟ صح. تمام. إله العهد القديم أمر بالقتل والغزو أم لا؟ أمر شعب إسرائيل. ماليش ما هو يا أستاذ أعطيك مثال يا أستاذ البير. حضرتك كم عندك ولد؟ أي. كم عندك ولد حضرتك؟ لا يعني مال اللي أنا عندي أولاد، مع احترام لحضرتك، ومال الكلام. لا أنا بس أعطيك مثال. ماشي مش لا تجيب. أنا كنت أريد أن أعطيك مثال. مثلا الأستاذ البير عنده مثلا 5 أولاد، وأمر واحد من أولاده بالقتل لكن لم يأمر ال4 الآخرين. أنت هكذا تعتبر آمر بالقتل أم ليس آمرا؟ آمر بالقتل. آمر، تمام. يعني لا تقول لي هو أمر شعب إسرائيل لكن ما أمرش الشعوب الأخرى، ولا ما أمرناش. هو أمر في الآخر، أي كان أمر من، لكنه أمر. نحن لا نتكلم عن أمر فئة معينة، خلاص. يعني إذا أمر فئة معينة لا يحسب قاتل هكذا؟ لا طبعا. تمام. فبالتالي أولا اتفقنا أن المسيح حسب عقيدتك أنه إله العهد القديم وإله العهد الجديد. وإله العهد القديم اتفقت معي أنه أمر بالقتل والغزو، صح؟ صح. إله العهد الجديد أنت تعتبر إله العهد الجديد هو المسيح، صح؟ أي. ماشي. إله العهد الجديد هو نفسه إله العهد القديم أم لا؟ هو نفسه إله العهد القديم. تمام. وإله العهد القديم أمر بالقتل أم لم يأمر بالقتل؟ أمر بالقتل في العهد القديم. تمام. لكن لما جه وخد شكل الإنسان وتجسد وفدى البشرية كلها على الصليب، ما أمرش بالقتل، بالعكس أمر يعني بمحبة الآخرين والصلاة من أجله. ماشي. طيب ركز معي يا أستاذ البير. هو أمر في العهد القديم علشان وعد أبونا إبراهيم إنه هيديله أرض الميعاد. ماشي. قال له اذهب من وسط أمتك واذهب إلى الأرض التي أقول لك عليها وإياك أعطيك. نعم فاهم عليك. فاهم عليك يا أستاذ البير. بس هو هذه مداخلتي على فكرة، بس أنا أسألك يعني فقط أسئلة حتى نتعلم منك يعني. تمام. الإله حسب عقيدتك المسيح له عودة أخرى، صح؟ عندك حسب عقيدتك، ونحن حتى نحن في الإسلام نؤمن إن المسيح له عودة المسيح، صح؟ فجاء في العهد الجديد الله أستاذ البير. نعم قل لك نعم المسيح حسب عقيدتك له عودة أخرى أم لا في آخر الزمان؟ هيجي يدين العالم في يوم القيامة. طيب المسيح في المجيء الثاني حسب نصوص الكتاب المقدس سيحارب وسيقتل وسيضع أعداءه موطئا لقدميه كما جاء في سفر المزامير في كتابك. هل هذا صحيح
أم لا؟ بص حضرتك، السيد المسيح هيجي في أواخر الأيام ويحاسب بعد ما يجي الملائكة هتيجي لا، معاه. ليس لي يا أستاذ البير، ممكن ما فهمت سؤالي حضرتك. أنا ما أتكلم تأتي معه الملائكة ولا لا. أنا سؤالي هو المسيح لما يأتي في المجيء الثاني حسب نصوص الكتاب المقدس سيضع أعداءه موطئا لقدميه وسيقتل وسيحارب. صحيح كلامي أم أخرج لك النصوص من الكتاب المقدس حتى تراها حضرتك، ولا صحيح كلامي؟ لا لا، مش هيقاتل ولا هيحارب. معنى كلمة هاتوا أعدائي قدامي واصبحوهم قدامي دي مش معناها الذبح بالمعنى الحرفي. لا، أنا سأعطيك نص الآن يؤكد المسيح سيحارب. لا، أنا ما رضيوش يتبعوني وتبعوا الشيطان وهتوم قدامي عشان يحاسبهم. ماشي يا أستاذ. على أعمالهم، مش يقتلهم بالمعنى الحرفي زي ما حضرتك فاهم. يا أستاذ البير، أستاذ البير، نعم، أنا سأخرج لك نصا الآن من الكتاب المقدس يؤكد أن المسيح سيحارب. في نص يقول في سفر الرؤيا الإصحاح 17 والعدد 14 يقول هؤلاء سيحاربون الخروف. من المقصود بالخروف هنا؟ الناس الأشرار. الحرب هنا حرب روحية حضرتك، مش حرب بالسيف أو المدافع أو الكلام. الناس الأشرار هم اللي هيحاربوا الخروف اللي هو السيد المسيح. أيوة، جيد، ممتاز. إذن الخروف المقصود بهذا النص هو المسيح حسب اعتقادك، طبعا حشاه، بحسب اعتقادك هو المقصود به المسيح الخروف هنا. طيب شوف باقي النص ماذا يقول. تمام، هؤلاء سيحاربون الخروف، والخروف الذي هو المسيح حسب اعتقادك، والخروف يغلبهم لأنه رب الأرباب وملك الملوك. تمام، يصير مسيح. حرب روحية رمزية هذه منك. أريد أن أكمل فقط الرد على بعض النقاط. حضرتك قلت لما قلت أن المسيح لم يحارب في العهد الجديد وهكذا. نأخذ الأمور بالمنطق يا أستاذ. في عهد المسيح، يعني أنا مثلا الآن أنت ستعترض لماذا النبي صلى الله عليه وسلم خاض حروب، صح؟ أنت ممكن ستعترض على هذه، مع أن الأنبياء عندك في كتاب حضرتك قاتلوا. داود قاتل، سليمان قاتل، موسى قاتل، يشوع قاتل وقتل الاثنين. لكن لو سألتني مثلا لماذا المسيح لم يرفع سيف في العهد الجديد لكن النبي صلى الله عليه وسلم حارب، أقول لك أولا علينا أن ننظر يا أستاذ البير من ناحية جغرافية. المنطقة التي كان يعيش فيها النبي صلى الله عليه وسلم والمنطقة التي كان يعيش فيها المسيح، هذه نقطة مهمة، أليس كذلك؟ صح ولا لا يا أستاذ البير؟ أيوة تمام مع هذا. تمام، فبالتالي المنطقة الجغرافية هي التي ستعطينا الإجابة لماذا النبي صلى الله عليه وسلم رفع سيفا والمسيح لم يرفع سيفا. تمام، مع أن المسيح عندك في العهد القديم إله ورفع سيفا. لكن خلينا الآن نتكلم من العهد الجديد. طيب ننظر من ناحية جغرافية النبي صلى الله عليه وسلم، المنطقة الجغرافية التي لا إن شاء الله الآن تعدل إن شاء الله. ننظر من ناحية الجغرافيا التي كان يعيش فيها النبي صلى الله عليه وسلم. يعيش في الجزيرة العربية. طيب الجزيرة العربية هل كان فيها قانون؟ هل كان فيها محاكم؟ يا أستاذ البير هل كان فيها شرطة؟ الإجابة لا، صح ولا لا؟ صح. تمام، لذلك الذي لخص لنا المنطقة الجغرافية التي كان يعيش فيها النبي صلى الله عليه وسلم هو الصحابي جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه، لما ذهب وحاور النجاشي ملك الحبشة كما جاء في مسند أحمد. ماذا قال جعفر للملك النجاشي؟ قال له، يتكلم عن المجتمع العربي في ذلك الوقت، قال يأكل القوي منا الضعيف، يأكل القوي منا الضعيف. يعني مجتمع صحراء، مجتمع عصابات،
لذلك العرب كانت يعني الحروب مستمرة عندهم، عشرات الحروب التي حدثت ولم يوقفها أحد. حرب البسوس وحدها 40 عام، وكانوا يتقاتلون على أبسط شيء، يعني على أشياء تافهة. البسوس هذه من أجل ناقة تقاتلوا 40 سنة، تصور يعني، وغيرها من الحروب. فبالتالي مجتمع النبي صلى الله عليه وسلم إن لم تكن قويا ستقتل، إن لم تكن قويا ستقتل يا أستاذ البير. يعني من الآخر مجتمع غابة، إلى أن جاء النبي صلى الله عليه وسلم ووضع فيه قوانين، ويعني هذب المجتمع العربي بعدما جاء الإسلام. لذلك عمر بن الخطاب قال: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام. طيب، مجتمع المسيح في ذلك الوقت كيف كان؟ طبعا المسيح كان يعيش في فلسطين في ذلك الوقت. طبعا في ذلك الوقت كانت فلسطين ومنطقة الشام في ذلك الوقت تحت سيطرة الإمبراطورية الرومانية. وسواء اختلفنا أو اتفقنا مع الإمبراطورية الرومانية أنها إمبراطورية طاغية، ولكنها إمبراطورية عندها قانون، تمام؟ فيها محاكم، فيها جيش، فيها شرطة، فيها حاكم دولة، في كل هذا. المسيح نفسه حسب اعتقادكم قدموه للمحكمة، إذا فيها محاكم، ليس مجتمع غابة. فبالتالي لا يجرؤ أصلا المسيح أنه، طبعا حسب اعتقادكم أنا أتكلم الآن، أنه يرفع سيفا، لأنه يعيش في مجتمع قانوني. إذا رفع سيفا سيقبض عليه ويحاكم مباشرة، سواء هو أو تلاميذه. فالمقارنة خاطئة هنا. جغرافية النبي صلى الله عليه وسلم غابة كانت في ذلك الوقت، العرب كانوا يتقاتلون ولا يحكمهم أحد. العرب لم يكن يحكمهم أحد في ذلك الوقت، الجزيرة العربية كانت متروكة هكذا. إذا عرفنا المنطقة الجغرافية التي يعيش فيها النبي صلى الله عليه وسلم، وعرفنا المنطقة التي يعيش فيها المسيح عليه السلام. فالمسيح لا يستطيع أن يرفع سلاح، إذا رفع سيتم القبض عليه من قبل الدولة الرومانية وسيقدمونه للمحكمة. فهو لا يعيش في غابة، يعيش في دولة قانون. يعني الآن في مجرمين كثر يتمنون أنهم يرفعون سلاح، لكنهم بسبب وجودهم في دولة قانونية لا يستطيعون فعل هذا. صح ولا لا؟ بس لا صدرك أن المسيح اتقبض عليه واتصلب. ما هو كده كده اتقبض عليه، قبضوا عليه اليهود وسلموه للرومان وطلبوا بصلب. أيوة، ما علاقة هذا في كلامنا؟ بس هذا لا، هذا حسب اعتقادك طبعا. لا نعم، هذا حسب اعتقادك، لا تفرض علي يعني اعتقاد حضرتك. فبالتالي القصد من كلامي يا أستاذ، نعم، إذن هذه أول نقطة، أن المنطقة الجغرافية لها أهمية. أكمل بس هذه النقطة وبعدين لك الوقت إن شاء الله. المنطقة الجغرافية لها أهمية كبيرة، تمام؟ النقطة الثانية، طيب أي شخص يا أستاذ لما يريد أن يكون جيشا أو يريد أن يغزو ويهجم، أكيد لابد أن تكون معه العدة الكاملة، صح ولا لا؟ صح. يعني مستحيل حضرتك يكون معك 10 أنفار وتريد أن تقوم بغزوة أو باحتلال بلاد، صح ولا لا؟ صح. طيب المسيح كم تلميذ كان معه؟ 12 تلميذا، وحول منهم واحد خائن. وعلى فرض، صح كلامي ولا غلط؟ صح كلامك. تمام. إذن 12 تلميذا، واحد خائن يهوذا. لكن لما نجمع هؤلاء التلاميذ كلهم، وعلى فرض لا يوجد واحد منهم خائن، تمام، هؤلاء لا يصلحون للحروب. تلاميذ المسيح لا يستطيعون أن يحاربوا، لأن مع احترامي لحضرتك الأناجيل تصورهم أنهم جبناء. الأناجيل قالت ذلك وليس أنا. يعني لما إنجيل مرقس يقول عن التلاميذ لما قبضوا على المسيح حسب الاعتقاد النصراني، لما قبضوا عليه التلاميذ تركوه، النص يقول هكذا: فتركه الجميع وهربوا. لما تلاميذك يتركوك في أصعب محنة، هل مثل هؤلاء ستقودهم في معارك؟ يعني هم هربوا أصلا. هم، أنا ما كملت بس يا أستاذ البير كلمتي، لما أخلص أقول لك تفضل يا أستاذ المحترم البير.
السيد المسيح هو الله المتجسد، وهو تجسد وجه طبعا لأن الله أراد أن يفدي البشرية ويموت بالنيابة عنها، فهو روح ما ينفعش إنه يموت، لأنه روح لا تموت، فخد شكل إنسان. ما نتكلم عن هذه الأمور يا أستاذ، ما نتكلم عن أنه أخذ شكل إنسان ولا شيء، نحن نتكلم عن الحروب الآن ولماذا لم يرفع سلاحا. هو مش جاي علشان يكون ما أنا بس ما كملت وجهة نظري، لما أكمل وجهة نظري ستفهم أنت ما حضرتك ما سأقوله. ماشي، سيفدي البشرية، أوكي جميل، ماشي، خليني بس أكمل وجهة نظري حتى تفهمها حضرتك. تمام. مع ذلك المسيح، لو سمحت يا أستاذ، لو سمحت أستاذ البير، لو سمحت خليك مركز معي رجاء. تمام. مع ذلك المسيح حسب العهد الجديد عاش 33 عاما. حروب العهد القديم استمرت آلاف السنين، يعني ظل المسيح حسب الاعتقاد النصراني في العهد القديم يأمر بالقتل والنهب والاحتلال والتدمير وقتل الأطفال والرضع كما جاء في سفر صموئيل وغيره. فالآن اذهب واضرب عماليق ولا تعفو عنهم بل اقتل رجلا وامرأة طفلا ورضيعا، وهكذا آلاف السنين يأمر نبي تلو النبي تلو النبي بالقتل والتدمير، خلاص قضى تقريبا على معظم الشعوب. وجاء في العهد الجديد 33 سنة أحب أعداءكم باركوا لعينيكم. بعدها في المجيء الأخير سيعود لمهنته من جديد، مهنة القتل. وكما بينت لك في سفر الرؤيا قال إنه سيحارب، والمفسر أنطونيوس فكري قال إنه سيحارب وسيقضي على جميع أعدائه ويضعهم موطئا لقدميه. ما فيش أحبوا أعدائكم ولا شيء، ستنتهي هذه خلاص. هذا السيد المسيح، ما هو باختصار هذا تشبيه للمسيح حسب اعتقادكم. طبعا آلاف السنين يحارب في العهد القديم، توقف عن القتال في العهد الجديد، في العهد الأخير سيعود للقتل من جديد. هكذا سيفعل، هكذا باختصار يفعله. في المجيء لا مش مثل الجد والحرب بمعنى الحرب زي ما حضرتك فاهم. ماذا؟ أعد معلش. على سحاب علشان يدين البشر، الملائكة معاه هيبوقوا بالأبواب وهيقوموا الأموات من الموت. يا أستاذ حسب سفر الرؤيا المسيح سيحارب، أنت حضرتك هكذا تنكر كتابك. سفر الرؤيا يقول إنه هو سيحارب. الأشرار المسيح الدجال عندكم اللي هو ضد المسيح، اللي هيجي ويفتكر اليهود إن هو المسيح الحقيقي وهيؤمنوا بيه. طبعا ده هيحارب المسيح وجاء على السحاب، إنه الأشرار يخوضوا حرب ضد السيد المسيح. لكن طبعا المسيح مش هيحارب بالأسلحة بمعنى المفروض، هو هيجي الملائكة. بماذا سيحارب إذن؟ هيقوموا ببلغ حضرتك، والملائكة هتقبض على المسيح الدجال حي، هو النبي الكذاب اللي بيمهد الطريق قدامه، هيقبض على حي ويحاسبوهم ويلقوهم في بحيرة متقدة بالنار والكبريت، هو والشيطان وكل الناس الأشرار. من هم الأشرار؟ من هم الأشرار؟ هيكون مجيء للدينونة لمحاسبة البشر على أفعالهم. ماشي، لكن يا أستاذ أنت يعني حضرتك الاختصار سفر الرؤيا كتاب حضرتك والمفسر أنطونيوس فكري يقول المسيح سيحارب، لم يقل أحدا منهم المحاربة الروحية ولا الرمزية، لا الكتاب قال ذلك ولا المفسر قال ذلك، قالوا حرب وتبقى على المعناها الصحيح الحقيقي اللغوي. الحرب هي القتال، هذا المعنى الصحيح الأصلي، إلا إذا جاءت قرينة تصرف هذا المعنى إلى معنى آخر. ما فيش قرينة. حضرتك تعرف يعني حرب هرمجدون اللي مذكورة في سفر الرؤيا مثلا؟ حضرتك تعرف ماذا؟ الصوت بعيد. مين الحرب دي؟ ما سمعتك يا أستاذ. حضرتك عن حرب هرمجدون اللي مذكورة في سفر الرؤيا؟ مش كوني أعرف معركة فلانية ولا معركة ولا هذه المعركة، أنا ليس هذا موضوعنا، وهذا لا ينفي عدم معرفتي أو معرفتي باسم هذه المعركة.
هذا لا ينفي أن المسيح سيقاتل. نحن موضوعنا هل المسيح سيقاتل أم لا. أنا أثبت لك في العهد القديم قاتل، توقف قليلا في العهد الجديد لأسباب اجتماعية جغرافية، لأن التي كانت تسيطر على المنطقة هي الإمبراطورية الرومانية فيها قوانين ومحاكم، لذلك توقف لأسباب اجتماعية جغرافية وليس لأنه يعني لا يريد القتل. يعني المسيح حسب العهد القديم آلاف السنين يأمر بالقتل، تمام، آلاف السنين يأمر بالقتل. هل فجأة ستنزل عليه الرحمة في سنوات قليلة؟ أنا بتكلم طبعا يا إخوة المسيح حسب اعتقاد النصارى ليس حسب اعتقادنا. لا يوجد عندنا لا في العهد القديم قاتل ولا شيء المسيح حسب اعتقادنا يختلف مفهومنا لحياته عن مفهوم المسيحيين له. فبالتالي أنا أثبت لك أنه قاتل في العهد القديم، والعهد الجديد توقف لأسباب اجتماعية جغرافية، وفي العهد الأخير سيعود للقتل من جديد. إلا أني بس أنا في نقطة أخرى أريد أن أعلق عليها، أنت طرحتها حضرتك على موضوع هيعود عشان يحارب الناس، هو هيعود عشان الدينونة العامة، لأنه هو ديان العالمين. هيجي. أين الدليل أنه هو ديان العالمين؟ الناس اللي ماتت أين الدليل أنه هو ديان للعالمين؟ ويبتدوا التلاميذ الدليل موجود عندنا في الإنجيل. ماذا موجود في الإنجيل؟ ما هو الله المتفضل. ماذا موجود في الإنجيل؟ بس هو نقطة الخلاف بيننا وبينكم، نقطة الخلاف بيننا. لا فهمني أولا، يعني المسيح، لحظة، المسيح حسب، أفهم هذه النقطة يا أستاذ البير، لحظة بس. قلت إن المسيح يدين، أين الدليل أنه هو يدين العالمين؟ ديان للعالمين، أين هو الدليل؟ ما هو موجود الكلام ده كله في سفر الرؤيا حضرتك. موجود في سفر الرؤيا أنه ديانا للعالمين؟ هيجي عن فواخر أيام على السحاب الملائكة بالأبواق اللي معاهم ونجوم. يعني أنت تعتقد ويبتدى الله يخلي يا أستاذ وأصباط إسرائيل ال 12 يجروا أعمال كل واحد. أستاذ البير، الناس كويسة هتدخل ملكوت السماوات، والناس الوحشة هتدخل جهنم. تمام، حضرتك تقول ان اي واحد ديان يعني هو اله، والذين طعنوه اللي هم يعني صلبوه. يا استاذ البير جاوبني على هذه النقطة. يعني اي واحد يدين هو اله حسب اعتقادك؟ يعني اي واحد يدين هو الاله؟ لا، الديان العادل هيكون السيد المسيح بس. لا، ليس المسيح بس، ليس المسيح وحده الديان. افتح إنجيل متى الإصحاح 19 والعدد 28، يقول: فقال لهم يسوع الحق أقول لكم إنكم أنتم الذين تبعتموني في التجديد، متى جلس ابن الإنسان على كرسي مجده تجلسون أنتم أيضا على 12 كرسيا تدينون أسباط إسرائيل 12. أي واحد يتبع المسيح حسب هذا النص سيدين. هل كلهم آلهة هؤلاء؟ وانت قلت ان المسيح وحده الذي يدين، هذا غير صحيح. التلاميذ ال 12 هيقعدوا على الكراسي والملائكة هتجيب لهم سفر أعمال كل إنسان. سيدينون، يعني التلاميذ سيدينون بداية من أبونا آدم لحد يعني التلاميذ سيدينون يجروا على كل إنسان. ما جاوبني يا أستاذ، التلاميذ سيدينون أم لا؟ الجنة التلاميذ هيجروا أعمال كل إنسان، لكن اللي هيؤمر بدخول الإنسان اللي قرأ ماله ده ملكوت السماوات اللي هو الجنة عندكم أو الجهنم أو المسيح، ده اللي هيؤمر بدخول الإنسان الخير ملكوت السماوات، ويؤمر بدخول الإنسان السيء ماشي جهنم. يا أستاذ ماشي تمام. إن شاء الله نحن طبعا تحاورنا
حوالي أكثر من نصف ساعة. أستاذ البير، أنا تشرفت بالحوار معك، لنا حوارات إن شاء الله أخرى، لكن نعم. ايوه استاذ زين، اتكلم، اتفضل حضرتك، انا سامع. نعم، نحن إن شاء الله تحاورنا هكذا أكثر تقريبا من 40 دقيقة، فمضطر أني أنهي البث لأن عندي حتى إعطاء درس الآن، فإن شاء الله لنا حوارات أخرى حول هذا الموضوع وغيره بإذن الله لو وافقت. ماشي، أمر حضرتك في أي وقت. شكرا يا أستاذ البير، لنا لقاء إن شاء الله، مع السلامة. العفو، العفو، الله يسلمك من كل شر يا رب. مع السلامة، شكرا. أشكركم يا إخوة على حسن الاستماع، لا نستطيع أن نطيل أكثر من ذلك، لنا إن شاء الله لقاءات أخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.